السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم لاباس. طليت عليكم بحاجة حلوة، ان شاء الله ربي يحلي ايامكم وايامنا ان شاء الله. من هذا المنبر نقول لكم عيدكم مبارك، كل عام وانتم بالف الف الف خير، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. هذه هي هذا الفيديو اللي جيت لكم فيها اليوم، راهي بدات من السحور تاع يوم الخميس، يعني اخر ايام رمضان الكريم ان شاء الله. شوفوا لهنا اول حاجة قلت لكم باللي امس قلت لكم باللي العين راهي فاسدة ومنا اليوم، يعني ما كنتش نهائيا متوقعتها تجي. اي قلت نروح نديكوري البقلاوه تاعي، ندير لها الديكور تاعها، ويما كانت تشهر في المقرود نتاعها ثاني، كنا ناسينها طول حتى مرة نسمعوا فيها بلي راهي جات. هي نوضنا بدا النشاط بدات الحيوية كامل نوضنا. شوفوا سبحان الله كنا نستناو فيها يعني بالريق ناشف كما يقولوا، حتى سمعناها جات. ايا سمعناها جات كامل نوضنا وبدينا كل وحده واش بدات تقضي. انا direct دخلت للكوزينه، كانت غمتني، كانت شوفوا كنت نخدم فيها الكاطو وكلش، وساعات نسيقها، بصح مش نسيقها بهذيك يعني كيما كيعود الماء متوفر وخاطي نسيقها هكا برك تاع تسقاد وفرات. المهم سيقتها، نحيت كيما قلت لكم الغبينه منها، ومن بعد رحت جبت الطبيات كامل تاع الدار، رحت جبتهم وبديت وغسلتهم، نحيت لهم ثاني الغبرة اللي كانت فيهم وكلش. بعد رحنا جبنا الحصره انا ومرت خويا ربي يحفظها ان شاء الله من هذا المنبر. جبنا هذه الحصره وبدينا نغسلو فيهم. ومن بعد انا ظهرت لي قالت لي روحي كش ما تقضي حاجة اخرى، وانا نبقى مع الحصره هذوك. رحت انا للدوش بديت ننظف فيه، parce que اصلا déjà عمرنا، شوفوا كش عمرنا الماء ومنا، وكما شفتوا راني نشف فيه. ومن بعد يا اخي على بالكم بهذيك اللقطة الشهيرة تاعي، انا كي نكمل حاجة نغلق الباب تاعها نطفي الضوء، نحس بروحي خلاص تهنيت من حاجة. هذه هي اللقطة انا ديما نديرها، شكون اللي ديرها؟ هذه انا ديما نديرها ونحس بالسعادة، نموت بالسعادة كي ندير هذه اللقطة. بعد رجعت للكوزينه، هنا جيت نوريكم الشكل النهائي تاعها كي كنت مسحت لها ال faïence تاعها، ال potager، سيقتها، نحيت منها الغبينه. ومن بعد تفكرت بلي راني كي سمعنا العين جات direct حطيت البقلاوه تاعي فوق الثلاجة، راني جيت نوري لكم فيها. شوفوا راني هنا مطلعه يدي على اقصى ما نقدر باش تشوفوا، ما عرف راهي تبان مليحة ولا لا لا، parce que كنت مطلعه يدي بزاف. وما هذا المقروط اللي كانت يما تخدم فيه ثاني خليناه كيما راه، نصو اللي لتحت راه ماهوش مشهر وكلش، parce que وصلنا للنص وجات العين ما كملناش كلش. هذا هو درتو simple طول l'essentiel، ما درتش هذوك الاشكال اللي راهم خارجين ومنا. وهذه الحبة تاع البقلاوه شوفوا كيفاش خرجت مورقه، الله الله. تشهي تشهي ما شاء الله. وهذه هي، نطفي الضوء كالعادة ونخرجوا. كل هنا جيت نسيق، شتو كي نخرج الماء من الكوزينة يخرج لها ال couloir الصغير هذا اللي راكم تشوفوا فيه، ثم لازم عليا نعاود نسيقو même هو. ومن بعد لهنا قالت لي ما قالت لي خليه، قالت لي دوكا، قالت لي خليه parce que درك رانا نديرو في الحصره وهذيك نغسلو فيهم، قالت لي اروحي عاونيني parce que مرت خويا ناض الببوش تاعها. راحت ليه وبقات يما لهنايا دير في هذه الحصره. رحت انا ويما بدينا نتعاونوا فيهم ثاني، يعني بقى هذا وبقى واحد اخر برك، هذول اللي بقاو، يعني هي دارت زوج وحنا درنا زوج. هذه هي، وانا راني نوري لكم في العين، راني فرحانة بها ما تتخيلوش شحال. ولهنا رانا كملنا 3 وبقى هذا ثاني. رانا شوفوا ما قدرتش نصور، حاكمين هذيك البالي وحاكمين كلش، ما قدرتش نصور، درت خطيه هكا مقتطفات برك باش تشوفوا الاجواء كيفاه. هذه هي. ومن بعد هنا راني مطلعتهم، طلعت انا ثاني ويما رانا مطلعينهم، ومن بعد نشرناهم باش هكا يشيحونا في ساعة. هذه هي. قولوا لي نتوما واش راكم ديروا، est-ce que راكم ديروا في ال ménage تاعكم ولا ما درتوش. من بعد هنا كي نشرناهم وعاودنا هبطنا، راني نرش في السلوم باش نعاود نسيقو même هو، parce que كانت فيه الغبرة ما تتخيلوش كيفاش كانت هذيك الغبرة. هذه هي. يعني والله كيشوفوا كيغيب علينا الماء صاي تولي الحالة ما عندها حتى معنى، بلا ما عندها حتى معنى الحالة. هذو شوفوا اول حاجة درتها رحت غسلت هذو السعب ليزيس والخزمه هذيك ولا الجاكس ولا، غسلتهم مليح وما خليتهم كي عادت العين مشغولة منا، خليتهم حتى كملنا الحصره، كملنا السلوم سيقناه وكلش. من بعد رجعت لهذ البيبان هذو تاع الالمنيوم، عاودت نحيت لهم الصابون هذاك اللي فيهم كما راكم تشوفوا هنا. ومن بعد direct خرجت العين وخرجت نرش البرا، واحد المنظر واش نقول لكم يريح نفسيا، بعد يريح نفسيا كي تخرجي ترشي هكا ديك هكا تحسي بالدنيا بعد اللي راه فيها انتعاش، فيها حيوية، فيها هذه هي. وهذا هو الفيديو تاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم. ومن نقول لكم يعني صحة عيدكم. راني دركا راني ندير لكم في المونتاج، راني شفت في السعودية راهم قالوا الجمعة هو أول أيام العيد، إذا كانت تمام احنا غدوة إن شاء الله العيد. نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بألف خير، سلام.